رسلنا رسالة لرئيس الوزراء في دولة إثيوبيا الشقيق، وناقشنا في زيارة مبادئ رسائل رئيس سلفا لحل القضية بين إثيوبيا والسودان. ووافق رئيس الوزراء بمبادئ رئيس سلفا كير يقوم بدوره بجلسة طارئة في جوبا عشان نحل المشاكل بين السودان وإثيوبيا. ونحن ناقشنا كل ما يتعلق بعلاقات بين دولتين جنوب السودان وإثيوبيا، وتعلق بوجود حركة مواطنين في وجود. نحن قلنا يفتح مكاتب جوازات في وجود في عقوبة وفي فقاق وفي مناطق داخل وجود إثيوبيا، ودعونا لحضوره لتخريج القوات في جوبا. هو الدفعة الجديد من تنفيذ اتفاقية دولة جنوب السودان.